هالكيكة غرام يا جماعة، من أول قطعة لآخر قطعة. بهالأجواء الصيفية خلينا نعمل كيكة باردة منعشة بترطب على القلب، بدون فرن بدون بيض. شوفوا ما شاء الله كيف طلعت، بتشهي وبالتقديم جدا فخمة يا جماعة. كالعادة قبل ما نبلش خليني أحكي لكم إنه دعمكم لإلي جدا مهم للصفحة، لايك ومشاركة الوصفة مع أصدقائكم وأحبابكم. وخلينا نصلي على سيدنا محمد وبسم الله الرحمن الرحيم. هون أول إشي أنا حطيت 4 أكواب حليب سائل، تمام. إذا مش متوفر الحليب السائل رح نضيف لكل كوب مي معلقتين كبار حليب بودرة. بعد هيك رح أضيف 6 معالق كبار من النشا و6 معالق كبار سكر ومعلقتين كبار فانيلا أو ظرف فانيلا عادي بصير يعني الموجود. هلأ بعد هيك رح أحاول إني أقلب المكونات على البارد كاملة، تمام، لحتى تذوب تماما النشا والحليب مع بعض. أوكي. بهالكيكة طبعا هي كيكة الموز، فإشي أساسي إني رح أستخدم فيها الموز. رح أقطع قطع صغيرة، تمام، ورح أعصر عليه عصرة ليمونة لحتى ما يسود معي أبدا ويضل في هذا اللون الحلو ويضل فريش معي. أوكي. أنا عصرت شوية ليمونة عليه ورح أتركه على جنب لبين ما شو أعمل خليط الأبيض. هلا أنا رح أعمل على نار وسط، تمام، لحتى ما يحترق معي طبعا الخليط. رح أرفعه على نار وسط وأضل أحرك فيه لحد ما يكثف معي تماما. بس يكثف رح شو أضيف عليه تقريبا معلقة كبيرة زبدة، هي اختيارية بس بتدسم الحلو كثير، تمام. وبخلي دقيقة على الغاز وأنا بحرك طبعا. بعدين بطفي عليه وبكون جاهز لإني أضيفه بالبايركس. هسا أنا أول طبقة هون شو سويت؟ حطيت عندي بسكوت، صفيت بسكوت بالبايركس طبقة كاملة. وهلا عندي أنا كانت شوكليت ذوبتها صراحة بحمام مائي أو بالميكروويف عادي بصير. وبعد هيك رح أضيفها فوق البسكوت، تمام. هلا رح أنزل خليط الكريمة، تمام، أنا سويته، وأضيفه فوق البسكوت مباشرة لحتى أصلا يرطب البسكوت، يعني حضيفه وهو ساخن. أوكي. فوق البسكوت والشوكولاتة. وهلأ بعد هيك رح أضيف الموز، قطع الموز رح أنزلها فوق المهلبية اللي أنا عملتها. بعدين رح أرجع أصف طبقة بسكوت ثانية، ورح أرجع أضيف شوكولاتة كمان مرة فوق البسكوت، ورح أرجع أضيف مهلبية. يعني رح أعمل هسه إيش طبقات في البايركس، بسكوت، شوكولاتة، مهلبية، موز، وهيك رح أمشي. رح أكرر الطبقات هيك، وكل مرة رح أضغط شوي البسكوت لحتى شو بالطبقات يتماسك مع الخلط. أوكي. ورح أضل أكرر زي ما حكيت لكم الطبقات. أنا هذه الكمية عملت معي بالبايركس الوسط تقريبا 3 طبقات تماما. أوكي. فأنتوا إذا عملتوا البايركس الوسط رح ياخد معكم 3 طبقات، واستخدمت كأنه 3 باكيتات بسكوت. أوكي. هلأ هون آخر إشي رح أدخلها الثلاجة ساعتين، وبعد ما أطلعها من الثلاجة رح أحط على الوجه بودرة كاكاو، ممكن تحطوا أي إشي بدكم إياه عادي. زي دايما اختيارية من أي نوع فواكه بتحبوه، أو بسكوت أو جوز هند أو شوكولاتة، عادي اللي بتفضلوه دائما. يعني أنا حبيت أحط بودرة كاكاو على الوجه وأحط فراولة. أوكي. شوفوا ما شاء الله كيف البسكوت لحاله رح يكون أصلا بدون ما أشربه أنا بالحليب، هو أصلا مترطب من طبقة المهلبية، وما شاء الله كيف مرتبة. وحطيت على الوجه كمان ذوبت شوكولاتة وقدمتها مع فنجان قهوة. ما شاء الله كيف بتشهي. صدقا يا جماعة كثير فخمة بالتقديم، ومن ألذ الوصفات اللي أنا عملتها وكثير بعملها في البيت عندي، والضيوف كثير انبهروا فيها وطلبوا طريقتها كثير مني. بدي أحكي لكم إنه دعمكم لإلي جدا مهم للصفحة مثل ما حكيت لكم. بتمنى إنكم تشاركوني بتطبيق الوصفات أول بأول. كثير بكون مبسوطة لما تبعثوا لي تطبيق الوصفات بطريقتكم. بالعافية عليكم، ألف صحة وهنا، جربوها واحكوا لي رأيكم.